حفلنا الكريم. الكلمة الآن مع رجل الأعمال الشيخ حويمد بن عواد الجامعي السلمي، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، ضيوفنا الكرام، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فباسمي وباسم قبيلة ذوي حنبش من قبائل الجوامع من بني سليم، نرحب بالجميع أجمل ترحيب. فأهلا بمشايخ القبائل ورجال المال والإعلام ووجهاء المجتمع والأدباء والشعراء، فأهلا بالجميع. تشريفكم لحفلنا هذه الليلة لهو أكبر شرف لنا، ولكم منا كل تقدير واحترام. كما أبارك للشيخ عياد بن عويد الجامعي وللشيخ عايد بن عويد الجامعي ولفارس هذه الليلة الشاب يوسف بن عياد الجامعي، ونقول له كما قال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكم في خير. كما أبارك لأخي الشيخ حميد العواد على زواج ابنته، ونتمنى للجميع التوفيق، ونستبيحكم عذرا إن حصل أي تقصير، فنلتمس منكم العذر إن حصل أي تقصير، ولكم منا جزيل الشكر والتقدير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.